قبل البنية تطلع على ما تعرف تكنس، تعرف تخبز، تتعلم شلون تدار العيال. هسه البنية تطلع على ابوها تدور حلوين وتشرب نرجيله. كود الله، 24 ساعة يا علج ونعناع، يا انجليزي، يا الفايب ما شو اسمه هذا بالجنطه وتنرقل. وقبل كانت النسوان هي تنقل حكي، هي تبربر، هي الماضم سالفة. هسه اخذ الدور الزلم، الزلم تعال لي انه بالنسوان عافن المكياج وعافن الدنديشن ال foundation، انقلب الدور للزلم. هو يروح يسوي حواجبه تاتو ويسوي بوتوكس ما شو اسمه هذا ويسوي foundation ودنديشن. بعد شيل الحباله خالي، شيل الحباله وشيل الدعوة كلها. كود الله، تغير الزمن وتغيرت الدنيا. نوب الزلم اخذت دور النسوان. شايفين هيك عمله؟ اي والله. كان باوع على الزلم تعال لي، اكو بعض الزلم مسوي تاتو، خلي مكياج، خلي ما دنديشن.